بالله من الشيطان الرجيم. سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على وسلام على المرسلين والحمد لله. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله. والحمد لله رب العالمين. وسلام على المرسلين والحمد لله.
وسلام على المرسلين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله. والحمد لله رب العالمين. والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحمن علم الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان. والسماء رفعها
رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان صدق